عرب 48 النقب هدم قرية العراقيب للمرة 124. هدمت جرافات الهدم الإسرائيلية بحماية الشرطة صباح اليوم الأربعاء قرية العراقيب مسلوبة الاعتراف في منطقة النقب جنوبي البلاد، وذلك للمرة 124 على التوالي. وكانت المرة الأخيرة التي هدمت فيها منازل العراقيب في تاريخ 28/12/2017، وذلك بعد يومين من إلغاء قرار إبعاد الشيخ صياح الطوري من قريته. نبقى في ذات الموقع. عرب 48 اعتقال 18 فلسطينيا والاحتلال يقتحم جنين بحثا عن جرار. وزعم الجيش إن المعتقلين مطلوبون لأجهزة الاحتلال الأمنية، مشيرا إلى تحويلهم للتحقيق لدى الجهات الأمنية المختصة. وفي إطار عمليات البحث التي تجري من قبل الجيش قال بأنه يبحث عن الخلية التي نفذت عملية نابلس وأسفرت عن مقتل مستوطن. وفي جنين في شمال الضفة فجر الأربعاء مداهمات واسعة على عدد كبير من المنازل غالبيتها لمواطنين من عائلة جرار في إطار بحث مشدد ومركز عن المطارد أحمد نصر جرار. وفي وكالة وفا جاء العنوان التالي: الخليل، الاحتلال يعتقل 5 مواطنين بينهم سيدة. أما في موقع واينت فقد جاء عن كتاب جديد جاء فيه شارون أمر بإسقاط طائرة مدنية لقتل عرفات. صعود وقتل أولا، كتاب جديد للصحفي الإسرائيلي رونين بارغمان الذي يسرد من خلاله تفاصيل خطة لاغتيال رئيس منظمة التحرير الفلسطينية ياسر عرفات في العام 1982. يوثق الكتاب كواليس الخطة التي أعدتها الأجهزة الأمنية وزير الأمن الإسرائيلي في حينه أريل شارون، ويستعرض محطات تقدم الخطة التي اعتمدت بالأساس على قصف الطيران الحربي الإسرائيلي لطائرة مدنية كان على متنها عرفات. ووصل 2 من عملاء الموساد من فرع قيساريا بالجهاز إلى المطار في أثينا للتعرف على عرفات وللتأكد بأنه هو الذي كان يستقل الطائرة. وفي ذلك الوقت ضغط وزير الأمن آنذاك أريل شارون على رئيس الأركان رفائيل إيتان لتعزيز العملية وتعجيلها. وفي خبر أخير مع وكالة معا: فضائح وشبهات نتنياهو، مدير مكتب نتنياهو السابق يشهد ضده بالقضية 1000. أكدت مصادر إسرائيلية أن أري أهارو مدير مكتب نتنياهو السابق شهد ضده في ملفات الفساد التي يتم التحقيق فيها مع رئيس الحكومة في الملف 1000. وأضاف هارو أنه تلقى هدايا مقابل استغلال علاقاته لمصلحة مقربيه، وإنه في إحدى المحادثات بين نتنياهو ورجل الأعمال أرنون ميلتشين الذي تشتبه الشرطة بأنه قدم هدايا ورشاوى لنتنياهو بانتظام، طلب الأخير من نتنياهو مساعدة في تجديد تأشيرة العمل في الولايات المتحدة الخاصة به. فسأله نتنياهو: هل أحضرت السجائر؟ إذن في القضية 1000 عمليا التي يشتبه فيها رئيس الحكومة نتنياهو بأنه أخذ مجموعة من الهدايا من قبل رجل أعمال، عندما طلب منه أحد الطلبات سأله: هل أحضرت السجائر؟ والحديث عن السجائر تقدم كهدايا تشتبه الشرطة أنها على شكل رشوة غالية الثمن جدا وهي للأثرياء فقط. للحديث أكثر عن موضوعان من العناوين: كتاب جديد ليتحدث أن شارون أراد قتل عرفات عام 1982. اسمح لي عزيزي بكر أن أسألك: هذا الأرشيف الإسرائيلي الذي لا ينفك عن مفاجأتنا في الليل والنهار بأن كل هذا السيء هنالك ما هو أسوأ كان قد يحدث. صحيح، ولا تنسى انه في الاسبوع الماضي يعني كان حديث او حتى بداية الاسبوع الجاري كان حديث على عدة ملفات إسرائيلية قديمة مر المدة الزمنية اللي تسمح في كشفها، مع هيك في معارضة لكشفها لما فيها من أسرار وأمور خطيرة جدا يعني، ومنها ربما يكون يعني جرائم حرب وأمور جدا خطيرة. فلا غرابة يعني. وصحيح القصة اللي كشفت في كتاب رونين بيرغمان يعني مثيرة يعني مشوقة لا لما حصل، يعني ما كنا نعرف هاي المعلومات، ولكن بنفس الوقت لا تثير الاستغراب كثير، لأنه احنا بالاخر حتى من الشبهات يعني حتى اكثر من شبهات انه اسرائيل هي اللي اغتالت الزعيم ابو عمار يعني اغتياله الاخير يعني.
فيبدو انه ما كشف حتى الان هو جزء بسيط مما لم يكشف يعني عن جرائم اسرائيل وعن افعالها وعن ان كان شارون ولا ديان ولا غيرهم يعني. نعم. أستاذ بكر، يعني هذا الموضوع من المفروض بأنه يدل أيضا على طريقة تفكير الحكومة الإسرائيلية أيضا اليوم، وهي عمليا صحيح أن الزمن تغير والظروف العالمية تغيرت، وإسرائيل لم تعد تستطيع تتصرف بحرية كما كانت تتصرف في قبل سنوات، ولكن هذا يشير بأن هنالك يعني عقل يفكر دائما بطريقة الاغتيالات وطريقة القتل اتجاه الشعوب العربية المحيطة. السؤال: كيف يمكن للفلسطينيين أن يستغلوا مثل هذه التسريبات أو هذه الأرشيفات التي تصدر، وبالمناسبة هي دائما تصدر عن صحفيين إسرائيليين، لأن الأمر غير مفتوح للصحافة العربية أو الفلسطينية، وأرشيف الجيش وأرشيف المخابرات مغلق تماما تقريبا أمامهم؟ حسب رأيي بالإمكان يعني التوجه إما للمحاكم الدولية أو لكل المنظمات الدولية لفضح هاي الأمور أكثر. ويجب يعني الضغط على إسرائيل لكشف خصوصا الملفات اللي تم الحديث عنها الأسابيع الماضية. لأنه يبدو أنه في كثير أمور مخبية خطيرة جدا، وممكن الدين إسرائيل ممكن الدين الناس اللي بعدهم بالحكم لليوم، يعني أمور كانت بالسنوات ال20 الماضية. نحن بالنسبة لنهج إسرائيل في التعامل مع الخصوم، إن كان في الضفة الغربية أو في غزة أو في الدول العربية، نحن نرى يعني في السنوات الأخيرة من اغتيال المبحوح لكل الاغتيالات اللي كانت، إسرائيل تتصرف بهذه الطريقة. يعني إسرائيل تغتال كل ما يعني ما زالت، يعني رغم أنه نحن في عصر يعني الاغتيالات لم تعد سهلة كما كانت يعني في سنوات مضت، ولكنها يعني اغتالت الزوار العالمي التونسي قبل سنة أو سنتين وبتونس يعني. فإسرائيل ما عندها مشكلة انه تغتال اللي بدها تغتاله يعني. نعم. استاذ بكر، في سياق اخر، في مساله فضائح الرئيس الحكومه الاسرائيليه بنيامين نتنياهو، او على الاقل الشبهات التي تحوم حوله وحول المقربين منه، الان حديث بان احد المقربين جدا منه شهد عليه في القضيه، كم توافق بان نتنياهو دائما يتعمد صناعه عناوين جديده لكي يخبئ او يغير عمليا العناوين المركزيه في الاعلام الاسرائيلي التي تتحدث عن فضائح طالته، شبهات طالت زوجته، شبهات طالت ابنه ومقربين آخرين؟ صحيح، هاي حقيقة يعني صرنا نشوفها. بما أنه فضائح أو قضايا نتنياهو صار لها أكثر من سنة ودائما يعني فيها تطورات، فصرنا نشوف كل ما يكون احتمال لتقدم أو لخطوة مهمة في القضية بيطلع نتنياهو بقضية جديدة. يعني هسه جديد قضية إن كان نائب الرئيس الأمريكي بنت وخطابه وتصريحات نتنياهو، وتصريحات نتنياهو في زيارته للهند، وقبلها وبعدها اسا ملف نواب التجمع. اكيد رح نسمع بعد تحريض اكثر واكثر عليهم عن نواب العرب. وجديد سمعت رح يعاودوا في حديث لمعاودة طرح قانون منع الاذان. يعني عدة مواضيع يخترعها نتنياهو ويبتكرها او موجات يصعد عليها كي يخبي موضوع. كان مقال انه احد المقربين من المستشار القضائي للحكومة يقول انه حسب هو مطلع على الملف، اذا لم تصدر لائحة اتهام ضد نتنياهو فهذا عار يعني على كل الجهاز القضائي. نعم. على ما يبدو هناك كثير من الادلة ضده، ومكتوب انه المستشار القضائي يعني محتار حاليا او في مرحلة ما قبل اما اصدار لائحة اتهام ضد نتنياهو جنائية او عدم اصدار. وحسب يعني من الواضح انه راح يكون تطورات خطيرة في الايام القادمة، فنستنى تحريضات جديدة وقضايا جديدة من نتنياهو عشان نعم. يلهي الشارع الاسرائيلي. نعم. استاذ بكر، السؤال الاخير لو سمحت بالنسبه لقضيه التجمع التي ذكرتها، والتي يبدو ان امامنا يعني اسابيع ولربما اشهر حافله من المحاكمات والتحريض، ولربما تصل الامور الى نزع الحصانه البرلمانيه واتهامهم بمساله الاختلاس. التجمع يقول بان هذه ملاحقه سياسيه، الدوله تقول بان الموضوع يتعلق تماما بخروقات مالية، بل يقولون بأن هنالك مسألة خيانة أمانة وتلقي رشوة وتبييض أموال وما إلى ذلك. هل تعتقد بأن هذه القضية يمكن
أن تفضي إلى ما هو سيء، خصوصا بأن عضو كنيسة سابق في التجمع مؤسس التجمع الدكتور عازم شارة اضطر إلى مغادرة البلاد إلى المنفى، وعضو الكنيسة باسل غطاس يمضي مدة محكومية عامان في السجن. يعني بداية كل مصطلح خيانة الأماني في القواميس الإسرائيلية مفروض يعني بعد تجربتنا انه ما ينفهم هو مصطلح خيانة الأمانة الطبيعي اللي يستعمل في كل العالم. اسرائيل حسب القواميس الإسرائيلية احنا مجرد انه ما بنقف على النشيد الوطني تبعهم هاي خيانة أمانة. اما انه في قضايا مالية ما بعرف قديش ممكن يكون تلاعب بالتحقيقات. حسب رايي بالاساس هي ملاحقه سياسيه. واضح انه في ملاحقات سياسيه لكل القيادات العربيه، في تحريض دائم عليهم. اسرائيل بدها القياده العربيه تكون تصلي وتسبح بنعمه اسرائيل ليل نهار وتقول الله يخلينا اسرائيل. واحنا ما بدنا قياده هيك، احنا لا بدنا قياده وطنيه. ويبدو انه لكل شيء في ثمن، يعني يبدو انه القياده العربيه التحريض عليها والهجوم الاسرائيلي عليها راح يستمر. ما بعرف او ما بعده بعد ما بنعرف تفاصيل القضيه الجديده ضد التجمع. يعني انا لا اتامل خيرا من اسرائيل، يعني من حكومه اسرائيل. الحكومه الحاليه هي اسوأ شيء ممكن يكون. ما بنعرف الايام رح يبدو انه ايام عصيبه قادمه يعني علينا. نعم. الصحفي العزيز بكر زعبي المحرر في موقع بكرة، شكرا جزيلا لك على هذه المشاركة. إذا المشاهدين الكرام، رأينا بما أننا في مترو الصحافة، ففي السياسة دائما يحاولون توجيه الصحافة إلى العناوين التي يريدونها، ويتبعون أحيانا المثل القائل إن لم يكن عليها لاخترعناه، بمعنى بأنه إن لم تكن قضايا تشغل الصحافة فبعض السياسيين يؤثرون أن يخترعوا هم قضايا ويشغلوا فيها الصحافة بنية وبقصد أن يبعدوا ذلك عن التحقيقات وعن عناوين ضدهم. إلى هنا نراكم غدا في حلقة جديدة من مترو الصحافة نتابع فيها أهم ما جاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.